وهذه فرصة سعيدة أن اليوم أقعد يعني معاكم وأتكلم معاكم. أنتم محتاجين، يعني مش محتاجين مني أي شيء ولا من أي واحد. أنتم اليوم محتاجين خبرة اللي أكبر منكم، اللي مروا على مدى تجربتهم في الحياة اللي مروا فيها. أنتم اليوم تطلعون على المجتمع، تخرجتوا من المدارس، تعلمتوا، بديتوا حياتكم. وش الأشياء المهمة اللي ممكن تستفيدون منها في حياتكم، اللي احنا مرينا عليها، منها أشياء تعثرنا فيها وصارت عندنا فيها مثل ما تقول، وفي ناس وقفت عند هذا الشيء، الأشياء اللي تعثرت فيها. في ناس لا، ما همها، خلتها وراحت. أنا بتكلم لكم اليوم عن تجربتي، حياتي من يوم طفولتي إلين شلون كبرنا وطلعنا. احنا أول ما طلعنا في نهاية البترول، والحمد لله كانت الدولة في ذاك الأيام يعني بسرعة فتحت المدارس ودخلنا المدارس وتعلمنا وقعدنا مع أهالينا. يعني أكثر وقت أوقاتنا ما كان عندنا لا سينما ولا عندنا تلفزيون ولا شيء، الواحد يخلص المدرسة ويقعد مع أبوه وأهله، فتعلمنا الكثير في هذه الفترات. فاليوم يعني أنا بتكلم حق الأولاد كأب، وبتكلم حق الأخوات والبنات كأم وكأبو، يعني من تجربة الحياة اللي مرت وشفناها يعني. فهذا يعني الأشياء هي اللي خلتنا شو مطلوب منكم اليوم بالتخرجون؟ أهم شيء إنك أنت تحط الفيجن، تحط الرؤية مالك، مش يعني تفكر بس إني أنا والله ابن عمي راح وزارة الخارجية وأنا أروح وزارة الخارجية، أو فلان طلع دكتور وأنا أصير دكتور، أو أصير أي حاجة ثانية. لا، أنت تشوف إمكانياتك، وش هي إمكانياتك اللي تحبها الأشياء اللي تحبها، فكر فيها وادخل فيها. وبس مو بأنك تعلمت وخلاص، لا، في مكملات أخرى عشان أنك تكون تكون يعني جاهز حق أنك بكرة تقدم خدمة لبلدك. مثلا إذا أهم شيء أنك أنت دخلت المدرسة وتعلمت، لكن التعليم مو بكل شيء. بكرة بتدخل المجتمع تعرف متى تتكلم، متى تسكت، متى يعني تسمع الشيء اللي مش معقول وتجنبه، تقدر تماشي الدنيا شلون فهذه أهم شيء، إنك تكون لك علاقات مع الناس، تكون صادق، تكون أمين في كلامك، صدق، ما تتكلم تكون علاقتك أول تبدأ علاقتك مع أمك وأبوك، تكون بينهم صادق وبين حتى لو سويت شيء غلط قل لهم أنا سويت هاي الشيء غلط وآسف. لا تحاول إنك تخبي لأنك إذا خبيت الشيء تتعذب، وأنت صارح يوم واحد وتخلص تنتهي، لكن لما تخش الشيء تقعد لك أيام مؤشر وأنت فلذلك أنت اكسب صداقة الناس وكون معهم أمين وصادق وذي، عشان تقدر تطلع يعني بكرة عندك تعليم، عندك قاعدة كبيرة من الأصدقاء ومن الناس اللي تتعلم منهم. الجليس أهم شيء. يعني أعطيكم مثل، إذا أنت تجلس مع ناس محترمين هذول يطورونك ويرتفع مستواك. لكن إذا تجلس مع ناس عاديين أو ناس أنا خابر واحد ما قلت كذي ولا جايني في المجلس، إيش فيك؟ قال والله الشرطة يطردوني. شو مسوي؟ تعرف هذا اللي يحطونه في الحج تحت هنا، اللي يحطونه في الحج يعني ماخذه وقاعد يبيع فيه ويسوي فيه. قلت له أنت فلان، وشلون يعني وصلت مستوى إنك توصل لأنك أنت تحاول تبيع هذا اللي يحطونه الهنود أو يحطونه العمال في الهنود؟ قال والله اسمه ليش؟ تدري ليش؟ لأن جلساء من هالطبقة، جلساء دايما مع ناس طبقتهم يعني فتأثر بهم. تدري هذا الولد اليوم وشو؟ عقب ما جاء معانا وطلع والله اليوم يملك أكثر من 3 مليار اليوم. هذا ليش؟ لأن تغيروا جلساء وتغيروا الناس اللي عنده وصار يشتغل اليوم عنده يمكن 3 أو 4 مجالس إدارة.
في شركات وفي بنوك. ما تغير شيء، هو متعلم، هو خريج ثانوية بس ما كان عنده جامعة ولا شيء، لكن تغيروا الناس اللي قام يقعد معاهم وقام يقلدهم شو اسمه. فأهم شيء أنت تختار الناس اللي تقعد معاهم وتجلس معاهم، لأن من هنا إذا تجلس مع ناس رجال أعمال ممكن تكون من رجال الأعمال الكبار، إذا تجلس مع ناس في السياسة ودي تنور وتتعلم، مع الإعلام نفس الشيء، فأنت دايما تختار الناس اللي تجلس معاهم. هذه الأشياء مهمة جدا لكم، خاصة أنتم اليوم اللي بتطلعون يعني خلاص أنتم الجامعة الحين خلاص، المدرسة خلاص وجيتوا الجامعة، لأنك أنت بتواجه غير إيش اسمه، غير المجتمع اللي كنت فيه الأول. أنت كبرت خلاص، صارت تبدأ تفكر في مسؤولياتك، بدأت تفكر في بيت وزوجة، والبنت نفس الشيء، تفكر بنت وأولاد وتربيهم وش اسمه. فهذه أشياء مهمة جدا حق الاثنين، يعني حتى البنات لازم تكون عندها قاعدة من أهلها، من ربعها، من جماعها، يكون عندها ناس اسمه. فهذه أشياء يعني مهمة أنك من الحين أنت تفكر فيها. أنت ما تجي تفكر تقول والله أنا يعني، أنت إذا اشتريت رنج ولا اشتريت روز ريز الناس ما بتطالعك، تطالع الروز ريز، لكنك إذا تعلمت أنت وجبت شهادات وصرت متعلم وعندك مكانة مرموقة أخلاق وطبع وذي، الناس تطالع عليك أنت، على أخلاقك، عليك أنت، ما تطالع ثيابك ولا تطالع شراكك. فدايما احنا نجي نشوف ناس، يعني احنا نحلل، يجي واحد في موتر عراوي أو في موتر داتسن أو في نيسان صغير، يتراكضون له عند باب الفندق ويفتحون له ويسلمون عليه الناس الموجودين كلهم. ويجي واحد في روز ريز يحول، يلبسونه بشته ويلبسونه ذي ويدخل ولا حد يطالعه. ليش؟ هني تبدأ الناس، علاقتك مع الناس وسمعتك واسمك. كذلك البنت ما نبغى تفكر انها كيف بس بكره تفكر في شانيل ولا تفكر في هذه الحاجات انها تاخذ شنطه، لا، نبغيها تفكر انها تبني بيت وتبني اسره وتكون عندها يعني لها اسم في بلدها بينها وبين اهلها. يعني ما نبغي يعني احنا مش يعني حتى لما تدخل علينا بنت ولا واحد بيخطب حق ولده ولا بنته ما يطالع شنطتها ولا يطالع الباسه ولا يطالع هذه الاشياء، يقول من هي، وش اخلاقها، من اهلها، وش المتعلمه، وش المتعلمه. فهنا نبغي يبدا التفكير مختلف، ما نبغي يفكرون بس في الحاجات. الولد يفكر في سياره ويفكر في ساعه ويفكر في حاجه، والبنت تفكر في نفس الشيء في ماركات وماركات. هذا الشيء لازم احنا نتعداه. احنا عيال يعني اهل قطر اليوم اختلفوا، ثقافتهم اختلفت، مو بالثقافه اللي كانت اسمها. انتم تشوفون الاوروبيين، شفتوا واحده يعني انت تدخل محلات احنا ما نشوف الا بناتنا وعيالنا اللي هم على الشنط ولا على السيارات ولا على الاشياء. لازم نبدا نغير هذا الفكر لازم نغيره. البنت جمالها بتعليمها بمؤهلاتها، جمالها بش اسمه. الولد جماله ايش عنده من علاقات، وايش عنده من صدق ومن امانه ومن شو اسمه من اخلاق. هذه الاشياء اللي نبغيها نزرعها فيكم. يعني ايش قد يعني انا اعطيك مثل، في ناس ورثوا ملايين وراحت تبخرت مثل الهواء، وناس كانوا يعني من بيوت يعني محدوده وش اسمه وطلعوا وكبروا وصاروا. الفرق ايش؟ الفرق ان هذا مؤهل وما عنده ملايين وبنى نفسه بنفسه، وهذا قرت الملايين وقعدت عنده سنه ولا سنتين ولا 5 وخلصت وراحت. فاحنا اليوم يعني انتم يعني المطلوب منكم شيء كبير جدا. اليوم وقتها اللي تحدد مسؤوليتك انت ومكانتك وين، انك تحدد مكانتك في المجتمع وين انت بتكون. هل بتكون انت جسمه بكره يعني ابن اخوك يلبس او بن جارك يلبس احسن لباس والناس تعزمه ويروح ويدور وانت ما حد يسال عنك. ولدك بيدخل احسن مدرسه، ولده بيدخل احسن مدرسه، بنته بتروح احسن مدرسه، بيسافر معاهم في الصيف، يوديهم، بيريح عائلته واهله، وانت بتكون اقل امكانياتك، معتمد على انك تاخذ قروض من البنك وتاخذ ذي وتتحمل ديون وش اسمه. لا، من الحين انت تبدا تحدد مكانتك
وين أنت تكون في المجتمع. يعني هذه الأشياء مهمة. أنتوا الحين إحنا يعني لو أنا جيتكم أنتوا في الصف ثاني ابتدائي ولا ثالث ابتدائي كان تكلمت لكم بأسلوب آخر. اليوم يمكن أنتوا أتكلم لكم بأسلوب يمكن تقولون والله يعني أني أنا أكبر منكم أو أكبر من تفكيركم، يمكن ما قد سمعتوه. لازم نسمعكم إياه الحلو والمر، نسمعكم الكلام هذه عشان أنت بعد 4 سنين ما تقدر تلحق التيار تغير شو اسمه. خلاص لو صقت فيك سمعة خلاص راحت السمعة عليك. والله انك شو اسمه بعدين ما في ولد شاطر وولد مو بشاطر، ما في واحد ذكي وواحد مو بذكي. واحد يسمع ويحط باله للدراسة ويدرس وش اسمه ويصير شو اسمه شاطر، وواحد لا والله يضيع وقته في اللعبة وفي شو اسمه، ولجأ الصبح له مسطل سهران في الليل ما رقد ولا راجع دروسه ولا شو اسمه، ويجي الصبح ويقول له والله هذا ضعيف أنا ضعيف من جسمه. يعني لا، ونفس الشيء من الولد نفسه. أقول لي يا ابني نفسه، الذكي من نفسه منه، واللي مو بذكي منه هو. لأن يعني يا ما في أولاد كانوا يعني مثل ما تقول لظروف معينة إمكانياتهم بسيطة في المدارس دي، بعد ما حصلوا التوجيه العدل والصح صاروا يعني من أحسن الطلاب ونجحوا وصاروا في حياتهم ناجحين. فإحنا نبغيكم من هالمستوى، من الناس اللي جسمه تسمع كلامك، مثل بكرة تدخل الجامعة بيتغير، بيصير الشيء اعتمادك على نفسك، مش أنت مثل الحين أمك توقف معاك وأبوك يقول لك تعال ادرس وحليت واجب وكذي خلاص أنت بديت الجامعة، في محاسبة لك آخر السنة، في علامات. إذا علاماتك ضعيفة والله سمعتك بتكون شو اسمه، يقول لك والله كان معنا في الجامعة ما كان شو اسمه. الجامعة العلامات اللي بتعطيك إياها لما تقدم السي في مالك بيكون شو اسمه، بيطلعون على وش مؤهلاتك وش ذي. فهذا الشيء مهم. يعني أنا بتكلم لكم عن بعدين إحنا ما نبغي نكون إحنا بس دائما نتطلع إن إحنا بس نكون موظفين. يعني واحد والله يتكلم يبغي وزارة خارجية، الثاني يبغي وزارة أو شركة أو ذي. لا، نبغيكم يعني يطلعون منكم رجال أعمال. يعني رجال أعمال اللي يبتدون في أمس يعني كان افتتاح شو اسمه المعرض هذا مال في شو اسمه في قاعة المعارض. لازم تروحون له وتشوفونه، تشوفون الشباب اللي توهم مبتدئين ايش طلعوا من الشركات. يعني هم واحد منهم يسولف عليه يقول بديت أنا في بيتي أنا ودريولي، والحين يقول عندي 70 موظف وعندي أرباح يعني بال500 و600 مليون في السنة. فالواحد يبني نفسه مو يعني يقول والله اسمه هذا يفتخر به. ما جاء أول شيء سوى مكتب كبرى وحط موظفين وحط ذي وما عنده شيء، بدأ صغير وكبر. فأنتوا هاي شو اسمه يعني أنا الحين مثلا أنا بقول لك يعني أنا من زمان، لكن أنا إذا أبغي أربح مليون بنص ساعة أربح مليون، مو بأربحها من شطارتي. لو كنت مهما كان شاطر ما أربح، بس ربحتها بعلاقتي. أروح البنك أبغي 100 مليون يعطيني، أجي فلان أبغي في وزارة ولا في أي مكان يعرف إني صادق ويعرف إني شو اسمه، يسهل لي أموري. لما أجي ببيع الشيء على الناس يعرفون إني أنا مو بغاشم. فدايما الإنسان شو اسمه، فلذلك الشيء سهل. لكن بعد الإنسان في أخلاقيات، لازم يكون في أخلاقيات في العمل. أنا رفيجي اللي يشتغل معاي في نفس الشغل أكون معاه يعني عون، ما أكون معاه شو اسمه ولا أكون منافس. أنا إذا عندي شركة أو داخل الشركة أتنافس بموظفينها بعلاقات بأشياء، ما تنافس أروح أحارب الواحد اللي يشتغل نفس الشغل. لا، هذا مو بش اسمه. ففي هذه الأشياء يعني أنت إذا كانت عندك علاقات مع البنوك ممتازة وصادق دائما، وعندك علاقات مع الناس، أمورك تسهلت، ما تحتاج رأس مال ولا تحتاج إذا بقى بزنس، ولا تخافون منكم دخول في البزنس. الواحد حتى لو يدخل صغير، ودائما الواحد يتعلم. حتى لو أنا مثلا صابتني مشاكل سواء في العمل أو في شو اسمه كنت بزنس، إني أنا أوقف، لا
ما اوقف، اغير، ارد اشتغل. الحين انت لما توظف في الدوله تحسب انه سهل؟ الناس اللي قبلك بيحاربونك لانك خايف تاخذ مكانهم. فانت لازم تدخل بطريقتك بتفكيرك، تقدر تشق الطريق وتروح توصل لأعلى المناصب او انك تاخذ ميزه معينه. وهذه يعني احنا نحب ان اسمه. كذلك الخوات يعني المطلوب منهم كبير اليوم. يعني اليوم انتم بتكونوا بكره ربات بيوت وعندكم عيال وعندكم ازواج وعندكم ذي، لازم يعني انتم اول شيء تكونون يعني هذا بلدكم وانتم الاهم. يعني ليش الاهم؟ لانكم انتم اللي بتخرجون النشء، عيالكم هذا اللي بيدرسون مسؤوليتكم. يعني انا لما خلصت المدرسه وخلصت واشتغلت، انا تعلمت عقب اكثر. ليش؟ انا مع عيالي في الابتدائيه اراجع معاهم وندخل معاهم في الدراسه، انا وامهم واخواتهم الاكبر معاهم في الثانويه وفي الابتدائيه وفي الجامعه. فاحنا تعلمنا مع ان احنا جسمه عيالنا. ليش؟ تعلمنا معاهم. فالام لما انها تهتم بولدها والاب يهتم بعياله في نفس جسمه من المرحله الابتدائيه، لما يطلع الجامعه يكون هو بروحه عنده خلفيه ويعلم جسمه. يعني فاحنا ان شاء الله يعني نتمنى ان يكون احنا المجتمع القطري كلنا احنا نتعاون مع بعض، ان يكون عندنا من مقيمين وقطريين، ان نكون مع بعض اخوان ونكون كلنا احنا يعني مثل ما تقول يد واحده، على اساس نرفع مستوى البلد. البلد ما تنرفع الا باهلها، بالناس اللي فيها. الانسان هو اهم شيء، هو اللي يرفعها. فانا يعني ودي اتكلم معاكم اطيل، لكن انا اشوف بعض الاخوان قاعدين هز ما سهر البارح من السهر، فنخلي لكم الحين اذا حد بيسال ولا شيء. شكرا.